السلام عليكم وصباح الخير عليكم، تصبحوا وتربحوا ان شاء الله. واخا هذا الفيديو كنحطوه في العشية، ولكن كما كتشوفوا الصباح هذا الصباح اول حاجة وجدت الدوش لزينب، كندوش ليها بعد ما كندوش ليها باش كترتاح شوية ديك الوقيته ديال النعاس اللي كتنعس ديك ال sieste، la sieste ديال الصباح. داكشي علاش انايا دابا هنايا كما شفتوني كنوجد ليها داكشي ديالها. كما كتشوف باش كنبغي ندوش ليها كندير ليها هاد ال polvo de talco بالنسبة للجهة معاك صافي تحت بيطانها عنقها ديك البلايص اللي باش ما يعرقوش ليها، والطيب كينشف كيخليها ناشف. هذه الرويحه ديالها من بعد في الاخر كنديرها ليها باش كنمسح ليها ودنيها هنايا في الحمام، لان على حساب هادو ديال الدراري الصغار هنا في الحمام حيت كيكون باقي سخون. وهذه فاش كنت قبلت لها ودنيها كنستعمل لها هذا الودنين، هاد بحال فيه l'alcool التعقيم كيعقم، كنبقى مقابله ليها مبغاش يخرج، كيعجبها الماء بعدا كيحمقها الماء. ها نتوما كما كتشوفوا هذا هو اللي قلتها ليا في ال pharmacie فاش تقبت لها ودنيها صافي. و les couches ديالها كنوجد كلشي حدايا هنا باش مبقاش غادا جاية، عاد كنجيبها هي طاحت القرعة حط هذا هنايا المشيطه ديالها حتى هي. هاد المشطه هادي داز بها رايان واسم هو الاول، ورايان وزينب هو داك المقص ديال الضفار. les couches هنا غنستعملها قبل من هذوك ديال الودنين صافي. وهنا كما كتشوفوا وجدت لها هذه من الفوق هاد الفيسه سخيخنه مع هاد الكسيوه هادي الليبه ديالها. هاد ال body هذا نبدلو فيه تا هو ال rose، نبدلو شوية اللون، وهذا كنديرو ليها من التحت ديما معاه. كنت شريت لها قبل ما نولد تزاد بزاف من هادو نسكم كنستعملهم ليها تحت من هذا باش تبقى سخيخنه. بالنسبة لداك المعقم اللي فيه شوية ديال l'alcool وهذا كنقدروا حتى السرة ديالها كان واخا نقي ما فيها حتى شي حاجة، ملي كنرش هكا وكنمسح بها بعض المرات هكذا بالقطان ولا بعود الودنين كنمسح ليها هكذا ديك السريره. وهنا كنستعمل لها هذه كنحطها فيها دابا باش تجي ساهله في الغسيل. هذه حتى هي كانت ديال رايان وبقات لي بقيت نخبعها نعطيها لشي حد لقيتها دابا احتاجيتها. كنعمر ليها الماء ديالها كنعمرها مزيان تكون هذا دافيه على حساب ال température اللي كتحتاج اللي كيحتاج ال bébé. كنقيسها غير بيديا يعني كنعرف تقريبا كيفاش خاصها تكون. وهنايا شنو درت الحوايج اللي كانت لابسه البيجامه ديالها درتهم لها في هذا الماء. بعض المرات كنديرهم يتصبنوا في ماكينة، هادو ردات عليهم درتهم دابا غير تما حيت ما عنديش حوايج بزاف. وهادو ديال البارح واخا كندير لهم ربع ساعة صافي. هنا كما كتشوفوا جوج تبديلات خليتهم رقدتهم في داك الماء هكذا شوية، كندير عليهم هاد الصابون ديالهم كندير شوية وكنفركهم، ومن بعد كندير ثاني داك المعطر وكنخليهم. وهنايا هذا النهار الثاني لا غد ليه بدلت ليها les jours، واخا ديما يعني نقيا كنبدلهم مرة كنبدلهم. هنايا كما كتشوفوا معايا كنت بدلت ليها les jours، قاديت ليها قبل ما ندوش ليها، محد دوشت ليها ثاني عاود هذا واخا ما كندوشش ليها ديما. الدراري كنت كندوش لهم ديما، بالنسبة لها هي ما كندوش ليها بزاف، بالاخص هذا العام كاين البرد بزاف لواحد الدرجة، وكانت مرضت ليا بالكحه والرواح، داكشي علاش ما بقيتش باغا ندوش ليها يعني بزاف ديما نبقى نكثر ليها في الدوش، لانها نقية ويوميا كنمسح لها ملي كنجي نبدل ليها كنمسح ليها صافي. هنا كما كتشوفوا قاديت داكشي ديالها هنايا داك السطيله هكذا صغيرة دايرة فيها داكشي كلشي اللي كنحتاج، يعني داكشي اللي مهم كيتحتاج ديما صافي. واخا نحط داكشي كنجمعو تما كيبقى لاصق في ديك الكونه. وهنا جيت نشارك معكم العشاء ديالنا. كما كتشوفوا دوك مقرمشين كيجيو غزالين. هادو ديك الورقة ديال الروز اللي كنت شريت من عند الشينوا، قلت اجي نشاركها معكم. هنايا كما كتشوفوا شديت المكور، يعني ديروا اي خضرة عندكم. المكور قطعته بحال هكذا كما كتشوفوا، كنحطو في المقله. ومن بعد ثاني كنقطع هذا الاخر ال repollo، هذا اللومباردا اللي في الموف، وكنشد خيزو والقرعه الخضراء كندير لها غير بهاد القرعة هذه ديال اللي كنقطعوا بها، كنقيو بها خيزو باش كتجي بحال هكذا. القرعة حتى هي غندير لها نفس الشيء، وكنطيب هاد الشيء يعني غير كنسوطيه دغيا دغيا، ماشي حتى كيطيب حتى كيدبال. كما كتشوفوا دغيا دغيا درت ليها شوية الملحة ودرت شوية البزار، ومع شحرته في زويته العود. بسم الله على بركة الله. اول حاجة المكون الرئيسي عندنا هما هادو ديال الروز، ها انتم كما كتشوفوا هما هادو. عندي هنا الخضرة اللي شحرت معكم تهبطات شوية بحال هكذا ولات. عندي البصله هنايا، هذيك اللي كتباع مقلية، كيقولها cebolla frita، كتباع في اي بلاصة. الدجاج هنايا كان شاط عليا هاد الدجاج، شاط عليا وقطعته بحال هكذا، كنت بخرت الدجاج وبقى لي الصدر هكذا. هذا عندي الطون، بحال وحده غنديرهم بالطون وحدين غنديرهم بالدجاج. وهنايا الفرماج، يعني ما كنحتاجوش بزاف ديال الحاجات. الطون كيبقى اختياري الا بغيتو، وهاد البصله حتى هي كتبقى اختيارية. هذه كما كتشوفوا كنفزقوها هكذا في الماء، الماء بارد درت وشوية لان كتهرس كتقطع زعما. اول حاجة كما بعد ما فزقنا هذه الورقة ديالنا كنشدها كنسرحها بحال هكا لان كتكمش بعض المرات، وكندير وحده اخرى اللي غادي نعاود ندوبل بها الثانية. درت هنايا الخضرة ودرت شوية ديال الدجاج، هنايا شوية ديال الروز، عفوا هذه البصله، ودرت الفروماج. نزيدو وحده اخرى كنعاودوها كنقلبوها هكذا هكذا باش ما تحلش لينا. وكنبقاو تنكمل كلشي. هذه هنايا الاخرى درتها ديال الطون، يعني شتو كديروا الطون غير بديك البليصه اللي كيدار فيها، يعني تقدروا تستعملوا اي حاجة بقات عندكم في الثلاجة استعملوها. هنا كما كتشوفوا هادو ديال الدجاج وهادو ديال الطون، ولكن هذه ديال الدجاج، هذه الطون درت غير هادو كتخرج. وعاد هذه راه بقى باقي كما كتشوفوا، يعني استعملت تقريبا غير النص كتخرج. وهذا الشيء راه كندير الورق، هذه الورقة مضوبله. هنا قطيره ديال الزيت وكنحطوهم هكذا من بعدين باش ما يلصقوش هادو، حتى كي دابا الا لصقتو مع البيت يقدروا يلصقوا. ها على ما يطيب هكذا يتحمروا شوية، تقدروا تاكلوهم خضرين يعني محمرين كيجيو حسن مقرملين. هنا حتى تحمروا غير قطرة الزيت كما شفتوا معايا وصافي، وتتحمروا ليا. بعد ما تحمروا كتقدميهم كما بغيتي ومع الصلصه اللي بغيتي. انا درتهم غير هكذا كما كتشوفوا ال cornichons لان كيعجبوهم الدراري كيبغيوهم بزاف. حطيتهم هكذا وجاو غزالين. كنتمنى لكم تجربوهم وتردوا عليا بالصحة والراحة.